مرحبا بنا عندكم يا ناس الخير. كالعادة معكم الشيف أمين في قناة النهار تيفي، دايما من الساعة الثالثة إلى الساعة الرابعة مباشرة نخدموا معكم دي منيو شابين ساهلين تاع الفصل تاع الحال اللي كان في هذاك النهار، لأننا نجوزوا معكم مباشرة باش تفيدونا ولا تعطونا نصائح وصفات تقليدية تاع المنطقة. ما عليكم غير تراسلونا في الرقم الذي يظهر أسفل الشاشة. اليوم راح نخدموا معكم ثلاثة وصفات هايلين شابين وملاح. راح نخدموا تليتلي ستيل بايلا وفور بالدجاج، راح نخدموا الباستا بلي بلا صوص طوماط وفروي دمر بالجلبانه، وراح نخدموا لكم ايضا شويه نتاع يعني انا نترماد اللي راح نخدموا الخيار بالزبادي، وراح نخدموا لكم ايضا المحلبي بلا بيستاش. دونك الحاجه الاولانيه راح نعطيكم المقادير نتاع التليتلي. عندنا طاس تاع تليتلي وما يعادل حوالي 400 غرام او 450 غرام في اون بوال كبيره ل 8 الى 9 اشخاص. عندنا دو كويس دو بولي نقطعوهم بهذا الشكل. عندنا حبه نتاع اللفت مقطعه اون بتي دي. عندنا حبه نتاع الزروديه مقطعه اون بتي دي. عندنا حبه نتاع القرعه مقطعه اون بتي دي. وعندنا شويه نتاع بصل، حبه صغيره نتاع بصل، شويه زيت زيتون، 3 سنينات نتاع الثوم، وعندنا البولي تاعنا كيما قلت لكم. دونك نحكموا الوصفه الاولى هذه، ناخذوا لابوال ابايلا تاعنا نحطوها تسخن بزيت الزيتون. على بالكم تليتلي دايما مليح يتحمص. دونك لا روسيت هذه قد ما نحمصوا فيها التليتلي تاعنا قد ما يحمر مليح، دونك باش هكذا ما يلصقناش لداخل لابوال او ميم طون يطلق لنا لي سي. كون اتوندون لابوال تاعنا تسخن نروحوا للوصفه الثانيه. الوصفه الثانيه اللي هي لي طورساد ولا الفوزيليني بفواكه البحر. الور عندنا ارطل نتاع ولا باكي نتاع لي بات فوزيليني مغليين 7 دقائق. عندنا 4 حبات نتاع الكالامار. عندنا واحد 500 غرام ولا 400 غرام نتاع لي كو دو كروفات كونجلي ولا فري كيما حبيتو تخدموا بهم خدموهم، سوف كي تكونجليوهم كي يكونوا كونجلي تشروهم ودي كونجليهم خلوهم مينيموم 6 سوايع في الثلاجه دائما في كسكاس، والكسكاس يكون عالي شويه باش الماء هذاك ما يعاودش يقيسهم. عندنا في الوصفه تاعنا 4 حبات طوماطيش. عندنا حوالي 150 غرام نتاع الجلبانه نتاعنا. عندنا ايضا حبه نتاع بصل و4 سنينات نتاع الثوم، شويه تان ايلوغي باش نخدموا هاد الوصفه هاديه. دونك هنايا الزيت تاعنا بدا تسخن بهذا الشكل. نزيدوا ايضا نحطوا نشعلوا النار على المرميطه الكبيره تاعنا نتاع لاصوص طوماط تاعنا، فوالا، ونخلوها تسخن بهذا الكيفيه هذه. غير تبدا تسخن ناخذوا تليتلي تاعنا بهذا الشكل ونحطوه ونقعدوا نقليوه غير بالعقل ولا نحمصوه غير بالعقل في الزيت تاعو. فوالا ناخذوا توجور اون كويير اون بوا ونبداو نمشوا فيه بهذا الكيفيه هذا ونخليوه يحمر. دونك لو طون اللي يحمر نزيدو ناخذوا زيت زيتون لهنا حوالي 3 ملاعق تاع زيت الزيتون بهذه الكيفيه هذه ونحطوهم يسخنوا بيان كوم يلفو. هنا ناخذوا الثوم تاعنا 4 غوزداي بهذا الشكل يكونوا شابين لي غوزداي تاعنا اللي نخدموا بهم، فوالا، ونكرازيوهم بهذه الطريقه هاديه. فوالا دائما نكرازيوهم بهذه الطريقه. ناخذوا الموس تاعنا ونبداو ناشيو فيهم غروسييرمون، دونك لازم يكونوا غير كونكاسي برك ما يكونوش اشي فينمون. فوالا نحطوها لهنايا ونخلوها تتقلى بعقلها مع البصله تاعنا. دونك ناخذوا حبيبه بصل صغيره ونخلوها تتقلى بعقلها بهذه الكيفيه هذه، خلوها تتقلى. هنا دائما نمشوا التليتلي تاعنا بهذا الشكل هدايا. دونك دائما لا ميزور تاعكم تاع التليتلي تخلوها لانها راح نديروها او ميزور نتاع الماء ولا او ميزور تاع الفون بلون. اللي عنده الفون تاع الدجاج ومرق الدجاج يخدم مرق الدجاج يحكم العظم يغليهم ويعاود يكونسيرفي المرق هذاك باش هكذا يقدر يخدم به. فوالا بدات تبدل لا كولور تاع التليتلي تاعنا بهذا الشكل.
ونقعدوا دائما نحركوه فيه حتى يبدل لا كولور كامل. فوالا هنا بدات تسخن الزيت، دونك دائما تلي نخليوها لهنايا ونبداو نخلوها. لازم تسخن مليح لهنا، لازم الزيت تاعنا تسخن طري بيان. فوالا دونك هاد الوصفات هادوما تلي عادة ما كي تكونوا تخدموا في المنازل ولا تلي تخدموه، يعني كاين اللي يحمصوا ويفوروا من بعد يدير له المرقه تاعو، كاين اللي يحمصوا ديريكتومون ويطيبوا بدو ميزور نتاع الماء ويخليه يطيب في المرميطه. لكن اليوم رايحين نعطيكم وصفه شابه، منها تربحوا الوقت بها كتير، ومنها تخرجوا من اوردينار وتروحوا دون دوطر يعني روسات اللي يكونوا طري زانتيريسون. دونك هنايا بيد ما يسخنوا الامور تاعنا نروحوا نجيبوا ان سوكل ونخدموا الانترماد تاعنا. الانترماد تاعنا واش معناها؟ معناها كيكونوا زوج اطباق تقال، يكون بين طبق وطبق، يبيرمي لا ديجيسيون تاع الانسان تحبس باش يقدر يتناول طبق ثاني كيكون عنده طبق يعني يكون ثقيل شويه في الهضم تاعو. دونك هنايا نسحقوا 3 بو دياورت نتاعنا ناتورال ولا زبادي، عندنا زوج حبات نتاع الكونكومبر تاعنا ولا الخيار تاعنا نحطوه بهذا الشكل، وعندنا ان سيترون. دونك لهنايا نحطوا الخيار، ناخذوا الثوم، كاين اللي يحب يدير الثوم، كاين اللي ما يحبش يدير الثوم كيما تحبوا. حنا نحبوا دائما الثوم تكون حاضره في هذا النوع من المقبلات ولا لي زانترمات. دونك ناخذوا دائما الثوم تاعنا بيان سور تكون منقيه مليح، ونقطعوها اون فيلي بهذه الطريقه هاديه. فوالا كيما راهيك زوج سنينات يكفونا لارجومون. حطوهم هكذا، ناخذوا الزبادي تاعنا بالماء نتاعو ولا الياغورت تاعنا بالماء تاعو، ناخذوا اون كويار كيما راكم تشوفوا تكون مفتوحه، كيما نقولوا حنايا تكون مفتوحه شويه. الو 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 الو، مساء الخير ياسمين. مساء النور. واش راكي؟ لاباس الحمد لله يا سيدي، عاش من سمع صوتك. الله يسلمك. صافا؟ لاباس الحمد لله. الحمد لله عز وجل ونشكره يا رب العالمين. الحمد لله. عايشك. من عندك؟ شراكم؟ صافا والله غير الحمد لله. كي تكونوا ملاح نتوما حنا رانا ملاح الحمد لله. انا ربي نتبعوكم خطوه بخطوه. ربي يحفظك ان شاء الله ويسجيك، ربي يحفظك ويسجيك ان شاء الله. بارك الله فيك، ربي يحفظك ان شاء الله. انقطعت المكالمه، عاودينا هكذا نقدروا يعني نتكلموا معاك في هذا الموضوع. راكم تشوفوا كيفاش بدا يلبغوني بهذا الشكل هذا. دونك نحطوه دو كوتي لهنايا، نعاودوا كيما راهيك نرجعوها المقله تاعنا فوق النار، ونحطوا البصل نتاعنا، سي تري امبورطون. فوالا هنايا ناخذوا لي كالامار تاعنا ونحطوهم نسيزيوهم مع الوصفه نتاعنا بهذا الشكل هذا. نبداو دائما بالكالامار، نعاودوا نروحوا لهنايا لهاد الوصفه تاعنا اللي هي الانترمات. ناخذوا قلنا دائما ناخذوا اون كويار تكون محلوله شويه، ونبداو نخلطوا. ناخذوا حبه قارص تاعنا كيما راكم تشوفوا بهذا الشكل هدايا، نعصروها الحبه كومبليتمون، نعصروها نحطوها دو كوتي. ناخذوا بزاف النعناع، كبه نعناع يعني ناخذوا النعناع بزاف. ناخذوا ايضا الطماطم، وناخذوا لا كويار تاعنا، ونبداو نحركوا بهذا الشكل هذا حتى تكون عندنا ان تيكستور مليحه. الو الو دليله، مسا الخير. خير. واش راكي؟ صافا الاخت؟ لاباس خويا وانت؟ واش راهم الناس المسان؟ الله يسلمك. ربي يحفظكم. والله غير الحمد لله من عندك، ربي يحفظك ان شاء الله. انتوما كي راكم غايه؟ والله غير الحمد لله من عندكم. كي تكونوا ملاح نتوما حنا رانا ملاح. الله يسلمك. هذه قاعده هذه. ربي يحفظك، ربي يحفظك ويسجيك ان شاء الله. الله يسلمك اخي. نعم. الله يسلمك اخي. ربي يحفظك ان شاء الله ويسجيك، ربي يسترك ان انتوما شاء الله. راكم ملاح الدراري ملاح. نعم. انتوما راكم ملاح الدراري ملاح. والله ما فهمتك دليله.
قلت لك وليداتك راهم ملاح. والله غير الحمد لله هم يكبروا. قال لك ما يكبر راس حتى يشيب راس، تعرفيها هذه. ايوه هذه انا راني عايشها هاد الايامات. كاع رانا كيف كيف. نعم. قلت لك كاع رانا كيف كيف. ايه شفتي. واه ايوي والله التربيه واعره. ايوي ايوي. واش حبيت ديري، واش حبيت ديري، هذه هي. رب يكبروا بصحة جيدة وبتربية حسنة ويقراوا مليح، هذا ما كان سي بليز امبورطون، هذا ما كان. ان شاء الله ان شاء الله. هذا ما كان بيان سور ان شاء الله. كاع. الله كاع جميع وليدات الجزائريين عامة كاع ان شاء الله ربي يحفظهم ويسترهم. ان شاء الله يا رب. ويا درا احكي لي كيفاش راكم دايرين فيها في تلمسان؟ كاش طياب كاش؟ ايوا شويه شويه تخليط. شويه شويه. شويه شويه. معليش معليش، خير من والو، شويه شويه خير من والو، ولا لا لا؟ واه خير من والو. خير من والو. ربي يحفظكم. خاطرش راه يسلكنا التلفزيون. نعم. لك خاطرش رانا نستعمل الكتاب. ايه معليش، المهم خير من والو خلاص. هذه هي، راني معاك انا في هذه، راني معاك 100%. عندك الحق. ربي يسترك ان شاء الله. الاخت ربي يحفظك، كاش من وصفه راكم حابين نديروها لكم؟ لا دير فيه واسم هو في الصينيه راح نخدموا تليتلي على طريقه البايلا. دونك نخدموا تليتلي على طريقه البايلا. هذاك اللي كنت تقلي فيه تليتلي، ونخدموه بالدجاج اللي كنت دايره في مقله كنت تقلي فيه. تليتلي هذاك هو تليتلي. ايه حنا منا نجيو غير من نتوما تعيطوا له لسان طير. ايوا فوالا تعيطوا له لسان طير، تخدموه بالصح. ما نديروش بالطريقه نتاعكم، التسميه مبدله. قلت لك ما نديروش حنا بالطريقه نتاعكم. نعم. ثم تفوروه وتعاودوا ديروا له لاصوص. سا ديبون، كل واحد كيفاش. فيه بزاف طرق، حنا هذه طريقه اللي نوروها لكم باش نعطوكم بليس ديدي برك. هذا ما كان نعطوكم اكثر يعني افكار باش طيبوا به تليتليل، باش ما ياخذ لكمش الوقت بزاف. هذا ما كان سيتو، هذا ما كان يا الاخت. سيها بصح، جربيها جربيها. ربي يعاونك ان شاء الله. الله يسلمك اختي. هضرت معاك كنت في خاطري. ربي يحفظك، ربي يحفظك ويسجيك ان شاء الله. ربي يحفظك ويسجيك، ربي يحفظك ويسجيك الاخت، والله يسترك. فوالا دونك هنايا بعد ما حطينا لو بولي تاعنا دو كوتي، ناخذوا لي ليغوم فوالا بهذا الشكل ونصوتيوهم بهذه الكيفيه هذه كيما راكم تشوفوا. فوالا نبداو نصوتيو فيهم توجور في لا ميم بوال بهذه الكيفيه كيما راكم تشوفوا فيها. فوالا غير يبداو يابسوربيو، غير تلقاوهم يبداو يدوفيان ترونسلوسيت، صافي يولوا يبرقوا. نعاودوا نحكموا تليتلي تاعنا، ناخذوا الملح، ناخذوا ان بو دو بابريكا. الو الو. الو السلام عليكم. وسيله واش راكي؟ لاباس الحمد لله. واش راهم الناس بومرداس؟ لاباس الحمد لله. يسف عليك الخير. انت راك ربي مليح؟ يحفظكم ان شاء الله. والله غير نحمدوا ربي، كي تكونوا ملاح رانا ملاح. الحمد لله. ربي يحفظكم ان شاء الله ويسجيكم ان شاء الله. واش راهي مهمتك؟ واش راهي والله مهمتك؟ غير الحمد لله، والله غير نحمد الله عز وجل. الحمد لله يا ربي. هاي تسمع الحمد فيك، لله. هاي تسمع فيك باسكو هي ربي تاني يحفظها تبع. لك. ربي يحفظك، ربي يحفظك ان ويسجيك. شاء الله. ربي يحفظك ان شاء الله ويخليك. وصفتك ما شاء الله شيف امين. واياك ربي يحفظك ان شاء الله. بارك ما شاء الله الله. فيك، بارك الله فيك. ربي يحفظك. ربي هذا يحفظ لك كاع هذوك اليدين. هادو كاع ليكم انتوما، بيكم انتوما. ربي يحفظكم ان شاء بارك الله. الله فيك. ربي يخليك ويسجيك ان شاء الله الاخت. ان ربي شاء الله. يخليك. ان شاء الله. ربي يحفظك ان شاء الله. هاي احكي لي واش راكي دايره فيها؟ والله كاش ثياب كاش، احكي لي شويه. هاي ولا غير بغيت نسقسيك. ايه سقسيني بيان سور، تفضلي. دجاج محمر كيفاه يديروه؟ الدجاج محمر كيفاش يديروه؟ الوغ الدجاج محمر دائما تاخذي الدجاجه تفلومبيها، تنحي لها كاع هذيك الديشي تاعها، تاخذي. انا نهضر لك على الطريقه تاعي اللي نطيب بها اللي درتها لكم لهنايا. الوغ تاخذي سهله مهله، تاخذي كاريمون الدجاجه، ديري لها لا موطارد، القارص، شويه نتاع الزنجبيل، شويه نتاع الكركم، شويه نتاع البابريكا، اي ان بو ديال وقت.
تخلطيهم مليح، تحكمي الدجاجات. ياغورت ناتور، ياغورت ناتور هكذا. نعم. ياغورت ناتور. ما فهمتكش. ياغورت طبيعي. ياغورت ناتور، ياغورت ناتور، ناتور طبيعي طبيعي ناتور. طبيعي، ما في حتى اروم. وتسقميهم مليح، ديريها بيان كوم الفو، تدهنيها بيان من الفوق ومن التحت، تبيكيها بشويه نتاع الوسمو لداخل، تاع تبيكيها بالثوم لداخل، ديري لها شويه زعيطره وشويه رند لداخل كرشها، وتحطيها في الفور 4 ساعات. راكي تبعي فيا. راني نسمع فيك، راني نتبع. حطيها 4 ساعات، من بعد تخرجيه، تعاودي تقلبيها، تخليها 4 ساعات تريح، تزيدي تدخليها 4 ساعات واحده اخرى، تزيدي صافي تريح 4 ساعات برا الفور. برا داخل الفور 4 ساعات وبرا الفور 4 ساعات. اوكي. فهمتيني ولا ما فهمتينيش؟ دونك 4 ساعات داخل الفور. بصح علاه نخرجها لبرا تقعد 4 ساعات؟ علاه؟ باش يعاود يريح اللحم وما يخرجلكش الماء نتاعها، باش تقعد دائما اللحمه نتاعها تقعد شاده روحها، تدورها مليح وزيد ما ينشفلكش. ضريبيه. وشحال تدي في الطياب الوقت ساعة كامل؟ كلش 4 ساعة تاع طياب وساعة تاع رب وساعة تاع ربو. صافي شك 4 ساعات نخرجها هكذا. تخرجيها وتقلبيها وتخليها تريح، من بعد تعاودي ترجعيها 4 ساعات واحدة أخرى. والطوماطيش تاع الباطا ما نديرولهاش؟ ما نديروش طوماطيش تاع البواطا، جامي. شوفي جامي وكرون جامي. وهذه حتى الناس اللي يخدموا في لا ريستوراسيون يديروا هاد الغلطه، كي يكونوا يماريني ويديروا لا طوماط كونسونطري. كي ديري لا طوماط كونسونطري تعرفي واش يصرى؟ يصرى الاحتراق والاكسده وتكحل لك كاع من برا وتنشف وتولي ناشفه. صافي هي تجي حمراء بالبابريكا هكذا. اكزاكتومون تجي حمراء، تجي حمراء مليح بالبابريكا، تجي حمراء بيان كوم يلفو. دونك تخدمي لها غير بابريكا ولا موطارد والياورت ناتور وشويه نتاع. كاين اللي يحب يدير الكوري يقدر يدير الكوري تاني. تحبي ديري الكوري ديري الكوري، مام الكوري مليح ليها، يعطيها ان غو شباب بزاف. برك عندي واحد الرجاء خويا امين. تفضلي. هضروا بالعربيه مش الناس قاعد تفهم فرونسي. الو مانيش نسمع فيك مليح. وي خويا. الو الاخت. الو. وي مازال نهضر، مازال هنا. الو. تفضلي. الو. مانيش نسمع فيك مليح الاخت، مانيش نسمع فيك مليح، مانيش نسمع فيك كاع، ماشي مانيش نسمع فيك مليح. الو. مانيش نسمع المكالمه، وقيلا انقطعت ولا ما خفتش نكذب. عاودي لنا الاخت من بومرداس هكذا باش نسمعوك مليح ونقدروا نجاوبوك على السؤال نتاعك. دونك هنايا كيما راهيك نغطوها بابي الومنيوم، لازم نشعلوا الفور ا 220 حتى ل 230 دوغري، ناخذوها كيما راهيك وندخلوها في الفرن نخلوها طيب بعقلها. دونك هنا قلنا حتى ل 230 دوغري ونخلوها طيب بعقلها. طفوا النار. فوالا نيطوايو بلون طرافاي تاعنا، نحو كاع باسكو تليتلي كان طاح لنا شويه لهنايا. دونك نيطوايو لو بلون دو طرافاي تاعنا بيان كوم يلفو. فوالا نزيدو نيطوايو منا باش نخدمو التحليه تاعنا ونكملو لكم الوصفه هذه اللي بديناها نتاع الباستا. دونك هنا الباستا كنا حطينا الوسمو تاعنا لي فروي دمان، غير لا كروفات اللي خليناها هي الاخرانيه باسكو على بالكم لا كروفات تشم النار الطيب. دونك نشوفوا كيفاش راهي لا تيكستور تاعها بهذا الشكل. فوالا هنا ناخذوا لا طوماط كونسونطري تاعنا، عندنا اون كويير شابه، اون بيل كويير دو طوماط كونسونطري، نحطوها لهنايا ونخلوها تعاود تريكتي فينا لا تيكستور تاع لا صوص طوماط تاعنا. على بالكم لا صوص طوماط تاعنا في الجزائر سي كل واحد كيفاش يعني يشوفها. كاين دي وين لا طوماط فراش كي تكون تخدموا بها وتشوفوها بليك تكون شاده روحها ني با يعني تكون فيرم، ما تكونش طيبه بزاف. دونك ماذا بيكم زيدوا شويه طوماط كونسونطري. كي تشوفوا لا طوماط تاعكم ما شاء الله راهي مليحه وما يخصهاش يعني ما يخصهاش لا طوماط كونسونطري، مدت لا كولور ومدت لا تيكستور اللي راكم حابينها، ما كان له تزيدوا لا طوماط كونسونطري. دونك هنا نخدموا بشويه بابريكا. فوالا وهنايا ناخذوا لا كروفات تاعنا
ونحطوها ديريكتومون باسكو بريسك راح طيب كومبليتمون، ونغلقوا عليها بهذا الشكل. نروحوا للوصفه الثالثه. الوصفه الثالثه المحلبي. شكون ما يعرفش المحلبي في الجزائر؟ سي ان ديسير تراديسيونيل الجيريا، يديروه بزاف في رمضان العائلات الجزائريه، تحليه هايله تاع بروده ما شاء الله. دونك عندنا لي زانغريديون كوم يسوي. عندنا ريتله حليب، 80 غرام مايزينا، كاس نتاع الماء الزهر، 350 غرام نتاع السكر، وعندنا ايضا حوالي 200 غرام نتاع البيستاش مرحيه اولا الفستق مرحي. دونك هنايا ناخذو كاريمون كاسرونه تاعنا نديرو فيها الحليب، الريتله تحليب نتاعنا، ناخذو السكر قلنا عندنا 300 غرام ولا 350 غرام، وعندنا عود نتاع قرفه بعد ما نشللوه نسيت ما عطيته لكمش. دونك تاخذو عود تاع قرفه مشلل بيان ونحطوه ينفوزي مع لولي نتاعنا باسكو من بعد رايحين نحيوه. ناخذو انفوي ونبداو ندخلو في الماء تاعنا في الحليب تاعنا والسكر مع بعضاهم، فوالا بهذا الشكل حتى يتحرك مليح باش ما يديرناش ان كراميل من تحت. هنا ناخذو ان سوكل بهذا الشكل، ناخذو 80 غرام تاع المايزينا تاعنا نحطوها بهذا الشكل ونبداو نخلطو مع الماء الزهر تاعنا بهذه الكيفيه هذه حتى نشوفوا بليك ولات يعني ليكيد. فوالا ونقعدوا نحركوا بهذه الكيفيه هذه حتى نشوفوا بليك ولات لنا ان بو ليكيد. فوالا دونك الماء زهر نسحقو قلنا ان بتي فار تاع واحد 20 سنتيلتر هكذاك نتاع الماء. فوالا وانتوما يا ناس الخير فاصل ونواصل. عاودنا ولينا لكم يا ناس الخير باش نخدموا معاكم الجزء الثاني من الحصه طيب معانا. دونك المايزينا اللي كنا خدمناها لهنايا بالمزهر زدناها لداخل وزدنا لابيستاش حوالي 100 غرام تاع لابيستاش وخلينا 100 غرام باش نخدموا بها من بعد يونفيني بها هاد التحليه تاعنا. دونك نقعدوا دائما يدكم تحرك باسكو لو كان ما تقعدش يدكم تحرك راح لا مايزينا تحبط لكم لتحت تلصق ودير لكم من بعد دي غريمو اي سافا اتر تري ديزاغريابل للمذاق ولا للاكل. فوالا تقعدوا تحركوا فيها بهذا الشكل هدايا. دونك راكم تشوفوا لازم تكون ابارونت لا بيستاش قد ما تحركوا قد ما لا فري كولور تاع لا بيستاش ماشي الكولورون تمد لكم فهاد. دونك الناس اللي ما عندهمش لا بيستاش تقدروا ديروا لا مونت فراش تانيك تحكموا لا مونت فراش وتخدموا بلا مونت فراش تغسلوها وتحطوها في ان تيسو وتعصروها مليح تربطوا وتعصروا مليح هكذا تكون عندكم لو ليكيد هذاك ليكستري تاع لو كلوروفيل هو اللي راح يمد لكم ان كولور شابه مع المذاق ايضا. دونك تقدروا هاد البالوزه تخدموها او المحل بيسمحوا لي تخدموها ب لو غو تاع لامونت، تقدروا تخدموها بلا فراس، تقدروا تخدموها بوش حبيتو كوم غو اي كوم يعني كولور ناتوريل بلا ما تروحوا لي تيكستور شيميك. دونك حنا في الماكسيموم باش ما نخلوكمش تروحوا لي تيكستور شيميك. فوالا دونك هنايا الو الو السلام عليكم. واش راكي الاخت؟ لاباس الحمد لله. خير صحتك لاباس؟ لا الحمد لله ربي يحفظك. واش راهم ناس غيليزان طمنيني عليهم؟ لا الحمد لله كما دايره زوجة كريمه نحبوهم بزاف بزاف. غيليزان ما شاء الله ربي يحفظكم. ربي يحفظكم ان شاء الله، ربي يحفظكم ويسجيكم ان شاء الله. يا درا احكي لي كيفاش راهي الحاله في غيليزان؟ الريح بداكم الريح، بدا الريح. البرد كاين ولا سخانه؟ الريح بارد ولا سخونه؟ لا حامي حامي او يجي من الصحراء. هاد الايامات انونساو داروا ان بيلتان سبيسيال تاع لا ميتيو قال لك بليك راهو جاي ريح من الصحراء يلحق حتى 30 كيلومتر في الساعه. درك يبدا معاكم ويلحق لعندنا دوكا ان شاء الله. ربي يحفظك ربي يحفظك. جميع حاجات تاع الله عز وجل مرحبا.
ولا لا؟ حبيت نسقسيك الشاف. تعال تفضلي. بغيت الدجاج المشوي كيفاش يديروا له؟ نعم. الدجاج مشوي. نعمه. كيفاش نحلها ونشويها؟ كيفاش نتبلوه قبل ما نشويوه ولا هكذا كي حابه تفهمي؟ نتبلها ونشويها وكيفاش نحلها؟ دونك الدجاج المشوي انا لو كان انا نعطيك اون ايدي. الدجاج المشوي ديجا لازم تخدمي بليكويس دي زوسي خير من البلون، باسكو البلون يجي ناشف، الصدر تاع الدجاج يجي ناشف. دونك تخدمي بليكويس بولي. احسن ماريناد نتاع الدجاج المشوي هو البابريكا والعسل الحره. اكيد تسمعي فيا. البابريكا العسل ولا العسل الحره ما يهمش. دونك شويه عسل وشويه نتاع قارص وشويه نتاع زيت الزيتون. وتقدري ديري له ايضا تزيدي له شويه نتاع كمون، تقدري تزيدي له شويه تاع كوري، تقدري تزيدي له شويه تاع مصاله، تقدري تزيدي له شويه تاع زريعه الكزبر مليحه كي تكون مرحيه تمد نقو شباب. هادو ما كاع تقدري تخدمي بهم وتخليهم واحد ساعه ولا في لاماريناد، من بعد تشويهم تشعلي الشوايه تاعك ولا المقله وتقليهم. يجي درنا البريوش، قوينا من البريوش. واش قلتي لي؟ قوينا من البريوش. ما فهمتكش. البريوش. واش بيه البريوش؟ البريوش نديرو لك وصفه تاع البريوش. ما كاش مشكل نديروها عاد ديامات. نديرو لكم ريسات شابه تاع على كل حال خدمنا واحد 5 وصفات تاع بريوش كل خطره وكيفاش، لكن نعاودو نديرو لكم وصفه اخرى تاع البريوش افيك بليزير. ميم لامونا تاع الغرب درناها هايله ما شاء الله. افيك بليزير ما كاش مشكل. افيك ان غرون بليزير الاخت. ما تكسريش راسك كاع باذن الله. ربي يحفظك ان شاء الله ويسترك الاخت. ربي يخليك ان شاء الله. وتحيه خاصه لكل الناس غليزان. فوالا هنا دوكا الحبيبه تاع القرفه ولا العود تاع القرفه تاعنا نحطوه دو كوتي. شوفوا لا فري كولور تاع لا بيستاش كيفاش، غير الحليب ولا بيستاش، يعني ما درنا اوكان كولورون. شوفوا قد ما تحركوا قد ما تطلع السخانه في الحليب قد ما لا بيستاش تطلق روحها وتعطي لا فري كولور نتاع لا بيستاش. فوالا وتقعدوا تحركوا بيان سور تحركوا حتى تشوفوها عقدت. دوك نوري لكم لا تيكستور تاع العقده تاعها باش تعرفوها مليح مليح. فوالا بهاد الكيفيه هادي وتقعدوا تحركوا حتى تشوفوها لا تيكستور تاعها عقدت. التحليه تاعنا تريح في الثلاجه مينيموم 2 سوايع في الثلاجه، وغرون مينيموم 2 سوايع في الثلاجه. كاين اللي يخلوها بيضه، كاين اللي يقول لك انا خلي المحلبي تاعي بيض ندير شويه وندير اون كوش نتاع البيستاش ونزيد شويه وندير اون كوش تاع البيستاش ونزيد شويه حتى تولي عندي يعني تشوفوها هكذا شغل مدرجه. بيان سور تقدروا دونك سي با يعني هاد الامور هادو ما يولوا ليكم نتوما تقدروا ديروا كيما حبيتوا تقدروا ديروا. دونك حنا يعطينا لكم الوصفه الاساسيه باش كيفاش يجي المحلبي بلا بيستاش، وانتوما من بعد كيما حبيتوا بدعوا كيما يقولوا. لا كويزين ما فيهاش لي فرونتيير وما فيهاش يعني امور اللي قال زعما انايا راني راح لا هكذا كيما يديرها الشاف ولا ما كاش. نو ما كاش منها، وكونترير قد ما تبدعوا قد ما تحطوا الوصفات على حساب لي زيدي اللي عندكم في راسكم قد ما مليح. فوالا بهذا الشكل شوفوا كيفاش بدات تعقد. غير بعقلها النار ما لازمش تكون عاليه بزاف تانيك باش ما ديرلكمش لي كريمو كي تفوت تعقد. المحلبي تاعكم كي يفوت يعقد ما يديرلكمش لي كريمو، تقعدوا غير تحركوا بهذا الكيفيه هذه حتى تشوفوا بلي ولات عندكم ان تيكستور ثقيله. فوالا بهذه الكيفيه هذه وتسناو شويه تشوفوها اسكو طلعت كاع السخانه تاعها. دونك الفيكولون كي يطلع السخانه وتبدا هذا النوع من البخار تعرفوا بلي لو فيكولون تاعكم نشف الداخل، وتسناو دير لا بول على بروميير بول ولا لا دوزيام بول اللي ديرها تنحيوها من فوق النار. دونك راكم تشوفوا انا نسناو دير لا بول. اي حابه دير لا بول لهنايا شوفوا فوالا وحده دير اون بيل بول. فوالا لا بول تخرج الفوار كيما نقولوا حنايا كي دير لا بول تشوفوا الفوار يخرج من فوق
لابول تاعكم. فوالا. وهنا لا تيكستور تاعنا مليحه، نحوها من فوق النار. دائما نقعدوا نشوفوا معاه الباستا تاعنا، لازم الباستا تاعنا تشرب مليح الوسمو، تشرب مليح صلصه الطماطم بيان سور، ماشي تشرب حتى تنشف لكم كاع صلصه الطماطم، لازم تكون شويه يعني. فوالا ها هيك لا تيكستور اللي نحبوها، تشوفوا تحبط وتتقطع. دونك هذه هي لا تيكستور ريال نتاع المحلبي تاعنا. ناخذوا لهنايا بهذا الشكل هدايا، ونبداو نعمروا فيهم بهذه الطريقه هذه. فوالا نزيدوا الثانيه، نزيدوا الثالثه، ونزيدوا الرابعه. نحطوهم نخلوهم يريبوزي. وقلت لكم زوج سوايع هنا مازال عندكم حتى ل6 سوكل يعني، ولا 6 كيسان نتاع المحلبي تاعنا كيما راهو. نخليوه دو كوتي، ما لازمش ديراكتومون يتحط لداخل الفريغو، باسكو كي يتحط هكذا لداخل الفريغو راح يولي لكم يعني اون ماتيير طري سونسيبل، ودير لكم التهابات. لازم حتى كاع البخور يخرج ولا طومبيراتور تحبط باش تقدروا تخدموا يعني به وتكونسوميوه في طريقه سليمه. يطلع على مسامعنا اذان العصر، تقبل الله صلاه الجميع بمزيد من الاجر والثواب والمغفره. عاودنا ولينا لكم يا ناس الخير. دونك بعد ما هوينا هاد المحلبي تاعنا، حكمناه حطيناه في الفريغو باش يبرد. هنا نحكمو الثوم، نحكمو معدنوس، شويه معدنوس ايضا بهذا الشكل هدايا. ناخذوا حبيبه نتاع قارص نعصروها من الفوق. فوالا بهذا الشكل هذا نعصروها مليح مليح. وانا طفينا النار حتى الطبق تاعنا طفينا له النار وخليناه وحده يعني ريكوبير. على بالكم لا فونت توجور تقعد ديفيزي لا شالور، دونك نخليوها ديفيزي لا شالور بعقلها. فوالا هنا القارص، وهنا ناخذوا كميه تاع زيت الزيتون ونخلطوا كلش مع بعضه. هذه الخلطه هذه يعني تليق لكم في الباستا وتليق لكم ايضا في التليتلي تاعنا. دونك ناخذوا لهنايا اون كويير اسوب نورمال ونبداو نخلطوا في هاد الخلطه نتاعنا. دونك هنايا بعد ما نخلطوها بهذا الشكل ناخذوا كاريمون ميكسر، نبرونشيوه، ناخذوا الكاس نتاع الميكسر ونحطوه لداخل بهذا الكيفيه هذه حتى يكون عندنا خليط ولا مزيج مليح. ناخذوه نغلقوه. فوالا نغلقوه مليح باش ما يسيلناش. نحطوه بهذا الكيفيه هذه. هنا نحيوها نعاودو نرجعوها كيما راهيك ونديروها. فوالا ونعاودو نحطو الخليط تاعنا بهذه الطريقه هذه. تكون فيه زيت زيتون، القارص، الثوم والمعدنوس، ما كاش حاجه صحيه قد هذوم. فوالا نحطوهم ونحيو منايا الطاجين تاعنا. نجيبو طاجين كيما راهوك هكذا. يا الله بسم الله. ناخذوا لو بلا تاعنا، الريحه راهيك ما شاء الله ما شاء الله. فوالا ونبداو نسربيو بهذا الشكل. الو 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 السلام عليكم. نوالو واش راكي؟ لاباس الحمد لله. صافا بخير وانتيا؟ والله الحمد لله يا سيدي عاش من سمع صوتكم. صحاب شلف واش خداكم؟ ماكمش تعيطوا لنا بزاف؟ كم زعفانين علينا ولا؟
والله قضية اتصالات تاع الهاتف برك هذا ما كان. والله كل حصة نعاود نعيط نعيط حتى اليوم. معليش ليسونسيال حكمتونا ناول. الحمد لله. صحيتي اختي ربي يحفظك. واش راكي؟ الحمد لله. والله الحمد لله. صافا صحتك لاباس؟ الفاميليا لاباس؟ الحمد لله. الله يسلمك. ربي يحفظك ان شاء الله ويسجيك يا نوال. كل يوم نتفرجك انا وبنتي وهي اللي تشجعني. ربي يحفظكم. ربي ديجا لاصقه في التلفزيون باش تسمع. شحال في عمرها؟ شحال في عمرها؟ عندها 8 سنين. واسمها نوجود. واسمها نوجود. يا نوجود بنتي بارك الله فيك. ربي ان شاء الله يجعلك طفله صالحه وتنجحي في التربيه وفي الاخلاق وفي القرايه وتفرحي ماما. الله يسلمك. ربي يحفظها لك. نوجود ان شاء الله. ربي نوجود كي تروحي للمسيد تقولي لهم هدرت مع عمو امين. تقول دروك قاعد تخبر ميمتها تخبر خالاتها قاعد. ها سيدي قولي لها قال لك الشاف ولا ما امنوكش راني نجي معاك للمسيد انايا سكاره فيهم. ربي يخليك ان شاء الله. ربي يسجيك. والله غير ربي يحفظك. واياك يا خا. دائما نتبع الوصفات تاعك راك ما شاء الله. ربي يحفظك. بغيت نقول لك برك خاصني لا سوب دو بواسون. فوالا دوك نعطيك لا سوب دو بواسون لا ريسيت نتاعها. واش من بواسون اللي يليق بزاف لا سوب دو بواسون هو الراسكاس. بصح كي ما تلقايش الراسكاس تقدري تشري الميلونج دو بواسون ويتباع عند الحواته اللي يعيطوا له لابوياباس. الحواته يعيطوا له بزاف لابوياباس. هو الاسم هذا ماشي صحيح لكن يعيطوا له لابوياباس. لكن تقدري تخدميه بكاع الاسماك لا سوب دو بواسون حتى بالسردينه. تقدري تخدمي لا سوب دو بواسون. دونك عندك الحوت، عندك الطوماطيش، عندك الحاجه الاساسيه اللي لازم تكون في لا سوب دو بواسون شويه نتاع البسباس خضر تقطعيهم تيدي، زوج حبيبات نتاع لا كاروت ولا تاع الجزر، زوج حبيبات نتاع البطاطا، 3 حبيبات نتاع الطوماطيش، حبه بصل و4 سنينات لا 5 سنينات نتاع الثوم، شويه تان شويه نتاع الرند، وديري شويه معدنوس، ديري لي زيبيس شويه بابريكا شويه زعفران، وديري شويه كمون شويه ماشي بزاف شويه كمون، وديري شويه زنجبيل. ديري زيت زيتون في المرميطه خليهم يعرقوا مليح من بعد مرقي وخليها كي طيب. لازم ترحيها في المولينات. تعرفي المولينات؟ دونك ترحيها في المولينات مينيموم 2 فوا في المولينات باش هكذا ما يجوزش الشوك ما يجوزلكش في لاسوب تاعك. وتعاودي ترجعيها فوق النار. حكمي شويه تاع فارينه شويه مغرفه تاع فارينه، ديريها بشويه نتاع الماء، حركيها وتزيديها لداخل باش تعقد لك وتشد لك الحوت تاعك. دائما هذاك الحوت اللي يكون مرحي يشد دائما في لاسيرفاس ما يحبطلكش للتحت. شكرا والله تبعتيها يا اخي؟ صحيح حفظتها. يا خلاص صافي بليزير. ربي يحفظك ان شاء الله ويسجدك. واياك ربي يحفظك. بوسي لي الطفله بزاف يبلغ ان شاء الله. يا صحيتي يا ربي يخليك ان شاء الله واياك ربي يخليك ربي يسجيك الاخت ربي يحفظك. فوالا دونك حنا حكمنا درك فوالا هاو كيفاش درنا لي بات تاعنا في الطاجين ديريكت مام ولا لي بات ايطاليان نديروهم في الطاجين الجزائري. وحنا ياكم على بالكم جميع حاجه تدخل تزايد تولي تاعنا. الله غالب الله غالب. نروحوا نحكموا التليتلي تاعنا اللي طاب نجبدوه بهذا الشكل هدايا. فوالا ما شاء الله. فوالا ناخذوا لهنايا شويه الكوير، ناخذوا شويه تاع زيت الزيتون. زيت الزيتون مليح يعاود يطلع لي سافور. فوالا يعاود يطلع لي سافور كاع. وطاب تليتلي تاعكم او طايب يعني حتى كي تاكلوه تلقاوه طايب ما شاء الله. ناخذوا شويه نتاع لاصوص فيرت اللي خدمناها ونحطوها بهذا الشكل هدايا فوق لي ليغوم وفوق التليتلي بهذه الكيفيات. تقدروا تحكموا ايضا القارص تقطعوه تحطوه ستيل بايلات، تقدروا تخلوها كيما راهيك هكذا. دونك لهنايا ناخذوه حنايا يا ارحم الراحمين بسم الله. ناخذوا الحطبه تاعنا ونحطوها بهذه الكيفيه هذه. يا ارحم الراحمين. وانتم يا ناس الخير فاصل ونواصل نعاودوا نقولوا لكم
عاودنا ولينا لكم يا ناس الخير باش نختموا معاكم الحصه اللي هي الحصه تاعكم. دونك عندكم تليتلي على طريقه البايلا اللي خدمناه بالدجاج عادي، بالخضره تاعنا، بالقرعه، اللفت وزروديه، ودرنا تليتلي سيزيناه بالبصل وكاع، يعني حمرناه مليح. من بعد درنا له 2 تمريقات تاع الماء سخون وحطيناه في الفرن. فوالا. عندكم ايضا الباستا تاعنا او فروي دمار اللي خدمناها بلي طورساد ولا بليتو تكون بلي طورساد لي فوزيليني. فوالا هكذا. خدمنا هاد الانترماد هدايا سي مليحه، سي اون ديتوكس اوسي. هادوما الناس يعني اللي خدمنا بالياغورت ناتور سي عادي. دي كونكومبر يعني خدمنا الخيار بشويه طوماطيش وتوم ودرنا زيت زيتون والقارص والياغورت ناتور. وايضا خدمنا المحلبي الفستق ولا بلا بيستاش. شوفوا كيفاش تبان لكم لا فري كولور تاع لا بيستاش كي تكون ناتورال ودون ان ميليو شو، يعني كي تكون فيه مناخ يعني يكون ساخن كيما في الحليب يكون ساخن وكاع تكون درجه الحراره مرتفعه، الدون لا فري كولور تاعها واللي هي هاديه. بيان سور تخليوه يبرد مليح باش تقدروا تمدوه ويشد روحو بيان. ما بقى لي غير نقول لكم يعطيكم الصحه اللي كنتوا اوفياء للبرامج. الناس اللي حكمونا قولوا لهم ربي يحفظكم ان شاء الله، واللي ما حكموناش نقولوا لهم معليش الخطره الجايه تعاودوا تحكمونا. كل تحيه خاصه لكل الناس اللي راهم في ديار الغربه، ومن بينهم رضا عدي خويا رضا اللي يضل يعيط وما يحكمنيش، الحاجه صفيه عمتي ويما وحبيبتي وكل شيء نقولها نحبك بزاف بزاف وادعي لنا بالخير الحاجه ربي يحفظك. ايضا خاوتي مهدي ولطفي وجمال ومصطفى اللي راهم ايضا في ديال الغربه، نقول لكم ربي ان شاء الله يعاود يرجعكم سالمين غالمين وتقعدوا معنا وتشبعونا ونشبعوكم ان شاء الله. كل المرضى الجزائريين نقول لهم ربي يجيب لكم الشفاء العاجل ان شاء الله. جميع انسان اللي عنده ابتلاء يعني من عند الله، المرض راهو ابتلاء من عند الله ان شاء الله، نقول له في ميزان الحسنات. عمرك ما تزعف ولا تحزن ولا يعني تنكسر ولا يطيح لك المورال. نقولوا هذه الحاجه تاع ربي، وربي كي يعطيك حاجه يزيد لك عليها حاجه مليحه. دونك هذا ما الا ابتلاء، وربي ان شاء الله حسنات على حسنات. الناس اللي راهم حابين يروحوا بعيد في دومان كوزينه ولا اي دومان ما تخلوش الناس تكسركم بالهضره ولا بالقيل والقال، ولا دائما حطوا اوبجيكتيف في راسكم وروحوا للقدام. تعثروا تعاودوا تنوضوا، طيحوا تعاودوا تنوضوا حتى ربي ان شاء الله يسهل. ما تنساوش الدعاء ثم الدعاء ثم الدعاء باش ربي ان شاء الله يتقبل منكم وينجحكم، لان بالله عز وجل اللي نقدروا نلحقوا. ما بقى لي غير نقول لكم الحاجه ما تنساش تدعي لنا بالخير. تحيه الجزائر، سلام.